راكم ملاح bienvenue في ma vidéo. C'est ma troisième vidéo في هاد la chaîne. Bon, اليوم حنخرجوا شويه من الماكله ومن الكوزينه والطياب وهادي. Enfin, j'ai pas fait énormément de vidéos, درت deux, mais c'était en cuisine ou là c'était bon, bref, تلقاهم في la chaîne. اليوم حنهضروا على تروسو دو لا ماري. Donc, que ça soit هذيك اللي راهي تجهز ولا اللي راهي ناويه تبدا ولا تحط دو كوتي ولا اللي شافت صاحبتها تجهز ونخلعت وصاحبتها كانت اون ريتار كيما انا. نكذب عليكم جو ميتي غيان دو كوتي نهار ما كوزين. كنت نروح نشري معاها ايتو تما جي ديسيدي قلت انا ان شاء الله كي يلحق لو جور جي ما نكونش لاتيا بهاد لي زاشا او كونترير ميم تروحي تشري حاجات تكوني اليز ماشي فينانسيرمون برك ماش نهضروا كوتي دراهم برك même tu vas prendre plaisir في هاد لي زاشا de faire هاد لي زاشا ماشي تقعدي تجري وخصني هادي non تكوني اليز. Bon, comment je m'organise انايا كيما pratiquement toutes les filles j'écris tout ندير des listes un petit carnet. هاد لو كارني اللي مقسماتو par catégorie. عندنا لي تري الفراش tout ce qui est bon كيما لي تري عندنا drap présentable, couvre-lit, drap à une place pour les invités, descente de lit. عندنا hiver aussi les couettes, couvertures, cache-couettes, plaids, descente de lit, couvre-lit présentable. وهنا من بعد نكتب toujours mes achats بلي prix. C'est pas حاجه utile les prix ولا ما معليش انا نحب نكتب هكذا باش او كاو نلقى كلش. ومن بعد عندنا لي سيرفيات اللي راح نهضروا عليهم اليوم. اوسي راني دايره لا ليست تاع لي سيرفيات بور فيزاج بور فيزاج اوسي بون كاين بريزونطابل زعما تاع عيد اي تو كاين تاع تو لي جور pour pied, pour bain, sortie de bain, serviette de plage, petite serviette, etc. هنا كاع لي زاشا كوم d'habitude بيهم لي بري تاعهم. après عندنا pyjama tenue de maison لا ليست لي زاشا. عندنا لي تو سي ميو بونطوف اكسيتيرا لي طونغو كاع البلاير كاع راني دايرتهم اوسي بون بزاف. هذا مكان هنا توجور لي ديمونسيون ما تنساوهمش تاع كي تشرو لي دغا ديالك لي دغا وس les housses de drap plutôt pardon ou les draps plats housses de couette هادو كاع غارديو لي ديمونسيون. bref دوكا نبداو مع لي سيرفيات. alors on a les serviettes. bon البنات je suis pas là pour critiquer ولا انتقد ولا كاش وحده mais انا il faut savoir le goût تاعي je sais pas على بالي كاين بنات كيما انا je suis pas trop rose, je suis pas trop الورد والحاشيات وهادي بون سي دي غو لي تحب هكذا elle se fait plaisir تشري الغوز تشري الورد تشري العقاش تشري وكي تكون فرحانه بهم سي لو بلوز امبورطون. مي انا بيرسونيلمون سي با مون ستيل. نحب حاجه سامبل نحب حاجه كي نرتبها تبان كلير تبان نات ايتو. البنات لي elles s'en foutent شغل ما تهمهاش تكون هكذا ولا هكذا جو فو كونساي تخيروا في السامبل باسكو سامبل ما تندموش كي تحلي الخزانه تاعك ولا تحلي لو دريسينغ ديالك تلقاي ولا القجار تاعك باسكو انا بيرسونيلمون حابه نديرهم. بريف من بعد نوريكم في لي بوات. جو ديزاي شكون نقول نسيت. جو ديزاي بلي لي elles s'en fout de préférence دير في السامبل باش ما تندمش كي تحل تلقاهم بزا مرتبين ايتو. انا سي سكو جو بريفير. نبداو بلي سيرفيات بور فيزاج. الوغ بور فيزاج راهم مخلطين هنايا على بالكم انا راني مخبيتهم. شفتوا هادوك لي باكي لي يجوا فيهم لي كوات ولا لي كوفرتور هادوك الكبار انا راني مفرشتهم لتما لي سيرفيات ومخبيتهم باش ما ديرهم في فاليز ما تخسروا اون فاليز ولا هادوك اللي يجوا فيهم اون بلاستيك ومن بعد نوريها لكم اللي يجوا فيهم لي كوات ايتو الكبار ولا صغار ولا سا ديبون دوكا نتوما شحال تدو ديروا فيهم ما تخسروا. اوسي انا ماشي حندي بزاف لا لي سيرفيات واني دايره باغ كولور سيتادير من داك العام وانا نقول ما نخلطش لي كولور. علاش
قلت لكم شفتها في ما كوزين نهار كنا نطويو لها لي صح شريت باغ سيري. هاد لو بوين سيت ما هضرتش عليه. هي شريت باغ سيري باغ اكزومبل بور فيزاج 3 سيري، كل سيري فيها 6. Du coup, le tout, c'est 12 et 18. 18 pour visa, c'est suffisant. بزاف كاع تقدروا تدو دو سيري اللي حابه تدي سيري. بصح في الطويان جاتها باغ اكزومبل وحده خضراء وحده غوز وحده ماغري هي رتبت. مي انا جيم با هكاك. واش درت كي كنت نشري انا ما حبيتش باغ سيري باسكو نملتمت من الحاجه. قاعده نقول دوكا 6 سربيتات لو ميم موديل اللي قعدوا يدوروا عليا معناتها وكان نشري 12 دو موديل برك. هذاك لو دو موديل نقعد نشوفهم غير هما نو تشري بزاف من بعد سي تكوني سور شارجي. دوكو انا كنت نشري بالزوج كل ما يعجبوني ما ندير في راسي لي كولور. باش نبداو بلي بلو كلير ولا نبداو بلي بريزونطابل هادوك تاع العقاش وهكذا. انا هادو ماما شراتهم لي انا ما نحبهمش اللي فيهم العقاش مي هادو صعبه جي ماشي زعما ما عجبونيش ولا نورمال سا باس سي سامبل اي تو. هادو البنات نشفى فاتنا الشمعة صبا نشعلها فوالا. هادو نشفى شراتهم لي 90 ولا 100 ألف. عندها بزاف راني نقول لكم بيوري اي نحوها كاع خلونا منها هاي سالتنا حد غامض معليش. قلنا هادو شراتهم لي بين 90 110 ألف سادات انفو ما بيش دوكا ولا زادوا لا. دوكو عندي هكذا وعندي في هاد لا كولور في البلون سال لا بلون كاسي ولا بلون بيج ولا هاوليك. هاد لي دو راح نخليهم حنستعملهم بون كي نحب نستعملهم لروحي جو في با مو بريفي باينه مي جو نخليهم الحاجه نفاس ولا يجيك تضيف تخي تحبي تكبري به بزاف تحطي له سيرفيات هكذا ولا العيد تحطيه هكذا فوالا. هاد لي سيرفيات انا درت غير زوج باسكو جو سي كو جو با لي زوتيليزي. بالك بلو تاع نزيد منهم يا نزيد بالك يا لو كان وحده ولا زوج باش هكذا هذا ولا نفحت ليا باسكو نقدر نشري بلو تاع. هذه بدات تقلقني وين شفت على لودغا سي با غراف نحط عليها هذا خا نقعد مقابلتني نتقلق. هادو قلنا تاع بريزونطابل. واش عندنا اوسي الوغ عندنا هادوما اللي كرهت منهم شريتهم ابري وليت نشوفهم ان بو بارتو في الحوانت كرهت منهم كانت عجبتني لا كاليتي الي هايله تاعهم. اونفا جينيرالمون انا اللي شريتهم بازيت على لا كاليتي بلس. دوكو قلت لكم هادو شريتهم ابري كرهتهم شويه مي سي با غراف ام قاعدين هنايا ولا خليتهم ما خليتهمش. enfin ça reste des serviettes ماشي قال علم كبير فوالا. دوكو هنا هذا الربعه لي on va dire présentable entre guillemets. انا اوسي هاد لو موديل تاني شفتو ان بو بارتو في الاول كرهت منه ما نشوف ما على باليش عجبني فوالا. عندنا هدايا عندي تاني وحده كيما هي في الغوز جو سي با وين راهي فوالا. عندي كيما هكذا عندي في الغوز راكم تشوفوا غير الكلام ما شريتش غير الكلام نو فوز انكيتي با. واش عندي ثاني الوغ هادوما شحال على بالي نقول بزاف الوغ انا مركزت في لي فيديو تاوعي ما تقلقوش مني. عندي هاد اوسي في لو كلير فوالا. دوك هادو البنات علاش شريتهم هكذا لي كولور باغ اكزومبل نبداو بهادي لا بلو بلونش نبداو باغ اكزومبل في الطويانه باغ اكزومبل ندير هادي بون نقولوا هكذا هاي جو با مكاسي لا تيت ومن بعد ندير معاها هكذا ومن بعد هذه كلير هكذا نو هذه باغ اكزومبل
ونديرهم هكا شغل تدريجيا. فوالا ندير باغ كولور ومن بعد هادي enfin هادي البلو كلير هكذا باش نحي لكم كاع لي كلير. ابري عندنا هادي. فهمتوني كيفاش حبيت نقول لكم علاش شريت باغ كولور. ومن بعد هاد لا غريز ما بيش ما تدخلش مع هادو سي لي كلير. فوالا ابري نبداو. je vais pas prendre que des serviettes claires. ما نديش غير لي سيرفييت في الكلير. نروحو لي كولور نبداو بهاد لا غريز سي لا بلو كلير. ومن بعد عندي هاديه هاد لو موديل. هادو كنقول لكم بلي شريتهم في لو برانطون نشفه. شريتهم 50,000 ولا 50 ولا 60 جو بونس 50. فاني كاتبه دوك نقول لكم سيرفيات راهي 1000 دينار. شريتهم دونك 50,000 الوحده. وراهي اختها هايليك. الي با واو ماشي زعما فريمون شابه مي بور تو لي جور. كي نشريهم انا شكون راح يستعملهم؟ سي موا. دونك جو بريفير هادوما تو لي جور. قلنا لا غريز هاد لي دو غريز. ومن بعد جو بونس تكون هاد لا كولور نو. عندنا اوسي هادي درتها لو فيزاج. هادي ماشي شريتها ولا جيتها لي بيي. المهم عندنا هاد لا غريز اوسي. والله ما شفيت شريتها يا البنات. دايو عندي بزاف ما فتحتهمش قلت لهم نفتحهم باش ندير اون فيديو. ومن بعد تجينا هاد لا بلو تاع البرانطون. ومن بعد وي سي بون هادو سي عندنا كيما هاد لا غريز. لا في الكري ماشي شابه بزاف. هادو اوكين ايدي وين شريتهم شفيت كاع. فوالا هاد لا غريز عندها اختها في هاد لا كولور. en fin de compte elle est trop belle هكذايا. هنا فيها دو فلور اي تو مي ما على باليش في الكري ما عجبنيش. تاع tous les jours quand je dis تاع tous les jours معناتها تاع tous les jours. voilà après une touche de couleur درت ان جون. بون جون باش كاع وين راح ندخلو نهار باردون نهار كنت نرتب فيهم جو سي با علاش شريت وين كنت ناويه ندير لا كولور لو جون. اي اوسي هاد لو جون سامبل هاد وي سامبل سي كال مارك. هادو تكس هايلين جو كونساي هاد لا مارك تكس. شريت هادي فوالا. اي شريت هادي اوسي. هادي في الاورانج كيف تاع تو لي جور. هادو صح حنستعملهم دوك. انا باش نشري غير هادوك اللي فيهم حاشيه وعقاش ومن بعد نحصل نو جو بريفير اشتي دياولي اللي نستعملهم لروحي وضيف ولا عيد ولا كيما قلت لكم نشري كيما هادوما. نشري 2 3 يكفوني ولا 4 ولا 5 ولا 6 كل وحده كيفاش تحب. هنا عندي قلت لكم هذيك لاغوس كيما هذه والله ما على بالي وين راهي. مي هادوما كي نحب نشري تاع ضياف نزيد جونغ 3 ولا هادوك نشريهم كي نكون غوستو. مي او موان لو نيسيسير راهو عندي. هادو جو سوي سور راح نستعملهم. لا كاليتي الي بون. قلت لكم بازيت بلوس على لا كاليتي كو لو موديل باسكو لو موديل كيلقاو كي تحبوا تشرو حاجه شبح تشرو وحده ولا زوج يكفوكم تاع تشوفوهم. مي الاستعمال تاع كل يوم فوالا لي كيديو هاد لو جون تاع لو فيزاج. نورمالمون كملنا. وي كملنا. نروحو لي سيرفيات بور لي بيي. بور لي بيي اني شاريه اتوندي بور لو فيزاج كاين 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 بلس هذيك اللي كيما هذيك البيضه 14 يكفوني بيرسونيلمون يكفوني. قلت لكم نهار نزيد وحده جونغ
travailler ولا شفت ديجا واحد لو موديل عجبني بالك نزيد زوج يولوا لي 16 سي سوفيزون